صباح عليكم الزينات، كي صبحتوا، كي راكم دايرين؟ راكم ملاح غاية؟ الحمد لله. جبت لكم اليوم وصفه قديمة تاع بكري معروفة عند الناس مستغانم. جبت لكم اليوم القوارط، يجوا بزاف شابين ويجوا بنان. شوفي، اللي ما كلاهمش اللي ما كلا والو. كاين اللي ما يعرفش هاد الوصفة تاع القوارط، كاين اللي ماشي شايفها، كاين اللي يحسبها كيما الطعام. يجوا بزاف شابين ويجوا بنان. شوفوا كي يجوا ما شاء الله. غادي نعطيها لكم بطريقة سهلة. شوفوا، تبعي الفيديو باش القوارط تاعك يجوك شابين ويجوك بنان. راهم يتباعوا في الحوانيت، تشريهم وديريهم عادي. ها هي الزينة تاعي شابات. هنا عندي كيلو تاع قوارط. انا غادي نعبر بالغرفيه، غادي ندير جوج غرافه. تبغي ديري غرفيه واحدة، تبغي ديري زوج كيسان، زعما على حساب العائلة. شوفوا القوارط كي يجوا دايرين، يجوا كيما الحبة تاع الرز، ماشي كيما الطعام. شوفوا، même كي تنفخ تجي طويلة كيما الحبة تاع الرز. قلت لك غادي ندير جوج غرافه. نجيب هنا شوية تاع ماء وغادي نغسلهم. هادو القوارط مشريين، اللي تغسليهم هكا تقلعي كاش غبرة ولا، ومن بعد صفيهم. انا صفيتهم، درتهم في الكسكاس، غادي نخليهم يقطروا غير شوية ونعاود نحطهم في القصعه. هما زعما ساهلين، ديريهم كيما الطعام، كيما نعاودوا الطعام. شي ما تكثريش الماء بزاف كيما نشربوا الطعام، غير شوية برك. قلت لك غسليهم، صفيهم من هذاك الماء ومن بعد خليهم ينشفوا غير شوية. نجيب هنا شوية تاع زيت وغادي نمسحهم بشوية تاع زيت هكا باش ما يتكوروش. واني دايرة الماء تاعي يحمى، غادي نخليه يشرب كاع هذاك الماء. تمي نشوفه نشف كيما الطعام، نعاود نديره يفور التفويره الاولى. كاين اللي بغى يديرها زوج، كاين اللي بغى يديرها ثلاثة. انا هنايا غادي نفورها ثلاث تفويرات. هذه التفويره الاولى خلينا نشوف كاع من هذاك الماء، مسحنا بشوية تاع زيت وغادي نديرها يفور هكا. شوفوا هنايا فار، غادي ندير شوية تاع ملح، وهنا الماء ما تقويش بزاف، درت غرفيه تاع ماء هكا وغادي نخليه يقطر، ومن بعد نعاود نحطها في القصعه هكا ونحلها بالمغرف. غادي نحلها غير شوية بالمغرف ومن بعد نعاود نحلها بيديا. هما ساهلين زعما كيما الطعام، شي ما تقويش الماء بزاف. درت الغرفيه الاولى من كان في الكسكاس، وهذه الغرفيه زوج راني نحل ونزيد غير بشوية هكا باش القوارط تاعك ما يجوكش معجنين. هكا غادي نحلها غير بشوية ومن بعد نقلع المغرف ونحلها بيديا. هنا ما ندهنها لا بزيت لا مارغرين لا والو، غير بيديا. تمي نشوف دوك القوارط كاع نتحلو، غادي نغطيهم ونخليهم يشربوا هذاك الماء غير في غردهم، ونروح نوجدوا la sauce تاع ال viande hachée. نجيب هنا الطاجين تاعي، ندير فيه مغرف تاع سمن. هنا اللي ما عندهاش سمن دير مغرف تاع مارغرين، بصح هاد الاكلات التقليدية تاع بكري وكاع يجوا بالسمن، يجوا شابين، تجي فيهم بنه وحدها. هاكا غادي نقلي داك البصل مليح حتى نشوف داك البصل كاع دبال، نزيد شوية تاع viande hachée. هنا ال viande hachée ديري على حساب العائلة. الا كنتي دايرة القوارط بزاف كيما درت زوج غرافه، درت زعما واحد الغرفيه معمره تاع viande hachée. كنتي دايرة غير شوية ديري غير نصها، زعما على حساب العائلة. هاكا غادي نقلي داك ال viande hachée مليح، نحلاه كاع. ندير les épices، انا درت شوية تاع قرفه، شوية تاع حرور وشوية تاع ملح. اللي تبغي دير كبابه دير شوية تاع كبابه، انا ما كانت عندي الكبابه درت شوية تاع قرفه. هما يجوا بالقرفه ويجوا بالكبابه، وانت اللي عندك ديريها. درت انا زوج كيسان تاع ماء. هنا ما تخليش ال viande hachée تاعك يطيب حتى ينشف. مثلا درتي زوج كيسان ينشف لك كاس ويقعد لك قد كاس. هذيك la sauce من بعد نسحقوها باش نسقوا بها القوارط. شوفوا انا القوارط تاعي شربوا كاع هذاك الماء، شوفوا كيجوا شابين، قلت لك يجوا ما شاء الله. هنا كي تبداي ديري الماء غير بشوية وتخلطيهم زعما ما يشربوش بزاف، ما يجوكش معجنين، يجوا غاية شابين. هاكا حليتهم كاع وندير الماء تاعي يغلي. نجيب هنا الكسكاس ونعاود نفورهم التفويره الزوجة. قلت لك هنا كيما تبغي، تبغي تفوريهم ثلاثة، تبغي تفوريهم زوج، بصح كي تفوريهم ثلاثة تعرفي كي يجوا شابين يا بني، تيجي يذوبوا في الفم. هذه التفويره الزوجة ثاني نعاودها بالماء. ديري هذا الوصفة، شوفي القوارط تاعك كي يجوا شابين. كي ديري هذه الطريقة اللي عطيتها لك هذه تاع ثلاثة وتعاوديهم بالماء، شوفي اللي ياكل القوارط تاعك يولي من عندك صاي ما يزيدش ياكل. هنا نزيد غير بشوية ونحل بالمغرف. شوف يجوا خفاف، قلت لك ما يجوك معجنين، ما يجوك شاربين الماء بزاف يا بنتي، يجوا ما شاء الله. ديك الحبة تنفخ وتجي شابه. وغادي من بعد كي نعاودهم بالتفويره الثالثة نحلهم بشوية تاع سمن ولا شوية تاع مارغرين. انا غادي نعاود نحلهم بيدي هكا، استحملي شوية تاع الحمان، ماشي غير المغرف المغرف هكا باش تعرفي القوارط تاعك راهم شاربين ولا لا. انا غادي نغطيهم ونخليهم يشربوا داك الماء غير في غرتهم، ومن بعد نعاود نديرهم في الكسكاس ونديرهم يفوروا. انا باش ما نضلش ندير الكسكاس وجيباتهم ونطول عليكم في الفيديو، عمرتها بلا ما نصور. هكا شوفوا هذه التوفيره الثالثة، درنا زوج بالماء، وهذه الثالثة ديري فيها شوية تاع مارغرين ولا شوية تاع سمن. انا درت السمن، قلت لك هادو الاكلات التقليدية وكاع تاع بكري السمن يجوا شابين، يجوا فيهم بنه زعما وحدها، ماشي كيما المارغرين وماشي كيما الزيت. هاكا شوفوا غادي نقلع المغرف ونعاود نحلهم بيدي. شوفوا كي يجوا خفاف، قلت لك يجوا ما شاء الله، même الحبة تتفخ وتجي شابه. هاكا شوفوا نجيب هنا la sauce تاع ال viande hachée. قلت لكم la sauce ما تخليهاش تشرب بزاف، مثلا درتي زوج كيسان يشوف لك نص كاس ويقعد لك كاس ونص. هنا غادي نسقيهم شوية وشوية قلعتها غادي نحطها في الطابله. غادي ندير معها شوية تاع viande hachée ونحرك كاع هذوك القوارط يجوا شاربين، يجوا غاية. ال viande hachée بروحها ما يشدش في الطياب بزاف، ما كي تخليه يطيب نقصي له وخليه يطيب غير في غردو. كي تشوفي ديك la sauce طابت ولات بنينه طفي عليه وخليه. وهنايا جيبي الطبسه تاعك ولا الزلافه ولا اللي باغي تحطي فيها وحطي القوارط تاعك. قلت لك يجوا شابين، يجوا ما شاء الله. وهنا ال viande hachée ديري على حساب شحال راكي باغي ديري قوارط. مثلا لو كنتي دايرة غير حاجة قليله قد طبسي ولا زوج ديري غير شوية تاع viande hachée. انا غادي نكمل نعمر كاع هذا الطبسي ونجيب هنايا البيض والفرماج. هنا كانوا عندي 3 حبات بيض مرابين، وعندي هنايا فرماج. هنايا الفرماج اختاري نوعية شابه، انا درت هنا fromage rouge، ما ديريش ديك النوعية كي والو. القوارط باش تجي بنتهم شابه يبغوا داك الفرماج شباب. وهنا مادام تكثري، مادام كيما قال لك البنه تزيد، الا عندك غير ديري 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 باش تجي البنه تاعها شابه. انا غادي هنايا الديكور ديكوري كيما تبغي. انا درت الفرماج هو الاول، درته من تحت، وغادي ندير البيض هو الزوج. تكون تعرفي البنه تاعها تجي ما شاء الله يا بنيتي، كي توالفي البنه وتذوقيها تولي خطره خطره ديريهم. ها هي الزينة تاعي الشابات. اللي دخلت قناتي وشافت الوصفات ما تنساش ديري j'aime واشتراك وتفعيل زر الجرس باش يوصلوك كاع الوصفات الجدد والسهلين. ونجيب هنا داك ال viande hachée وغادي نديرها هنايا في الوسط هكا، وغادي نعاود نديرها ثاني هنا في الحواشي. انا غير زوقي، مادام تزوقي مادام البنه كي قال لك تزيد وتبنان، غير ديري كثري كثري هكا باش تجي البنه تاعها شابه. انا غادي نكمل كاع نديكوريه، وغادي تشوفوا معايا القوارط كي جاو شابين. قلت لك يجوا ما شاء الله. ديري معاهم شوية تاع البن، شوية تاع السلطة، شوية تاع ليمونات. هيا اختي بصحتك، روحي ردي البنه كي دايرة. وها من القوارط تاعنا شوفوا كي جاو شابين يا بنيتي، البنه كي قال لك في الشباب. وهذيك la sauce اللي بقات لي من ال viande hachée قلعت قد كاش، شوف هاك اللي يبغي يعاود يسقي ب la sauce وياكل هنا كيما يبغي. حنا القوارط تاعنا راهم شاربين غاية بهذيك la sauce وال viande hachée، بصح اللي يبغي ياكل ب la sauce ياكل ب la sauce، اللي يبغي ياكل بالبن ياكل بالبن. قلت لك يجوا ما شاء الله. شوفوا الحبة كي تجي منتفخه وتجي شابه مع داك fromage rouge والبيض، بنه في الشباب. ودوك تعرفي ديريهم وتولي مدمنه عليهم. تجيب لنا شوية تاع البن، وهذيك la sauce تبغي ما تحطيهاش ما تحطيهاش، تبغي من يكون في القصعه تسقي كاع بهذيك la sauce اللي بقات لك تاع ال viande hachée وتحطيه غير مع البن. انا من بقات لي حطيتها هكا، اللي بغى ياكل ب la sauce ياكل ب la sauce. هيا الزينة تاعي نتوما خارجين، ما تسولي j'aime باش يوصلكم كاع الوصفات جدد. باي باي.